السلام عليكم متتبعين ديال القناه ديالي، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نقدم معكم واحد التحليه اللي هي بسيطه وفي متناول الجميع. كنتمنى انكم تشوفوا لا فيديو حتى الاخير وتشجعوني في القناه ديالي، ونخليكم دابا مع المقادير والطريقه. بالنسبه للمكونات اللي غادي نحتاجو للتحليه ديال اليوم، عندنا حامضه، عندنا 3 ديال المعالق ديال السكر سنيده، معلقه ديال الفاني، 3 المعالق ديال المايزينا، ونص سيترو ديال الحليب. اذا نمشيو دابا للطريقه اللي غادي نحضروا بها. كناخذوا هذا البول ديالنا، كنضيفوا فيه النشا، كنضيفوا الفاني، كنضيفوا سنيده، كنضيفوا نص سيترو ديال الحليب، وكنخلطوا هاد المكونات بثلاثه. كيتمزجوا لينا. من بعد ما خلطنا هاد المكونات، غادي ناخذ كاسرول وغادي نديرو فيها هاد الحليب ديالنا، وغادي نديوها فوق النار حتى تعقد. كيف كتشوفوا معايا الحامضه انا حكيت لها القشور ديالها، غنحتفظ بهم وعصرتها كيف كتشوفوا معايا. دابا غادي ناخذ هاد القشور ديالها وغادي نضيفهم للحليب اللي انا حضرته انا وياكم، ونديروه فوق النار. كيف كتشوفوا معايا انا غادي نضيف دابا قشور ديال الحامض وغادي نديهم فوق النار حتى يعقد لينا. كيف كتشوفوا معايا من بعد ما حيدنا الخليط ديالنا من فوق النار، هذا هو الشكل ديالو. دابا غادي نضيف له واحد 3 ديال المعالق ديال الحامض اللي عصرنا، وغادي نحتفظ بالباقي باش نوجدوا به الطبقه الثانيه. اذا دابا غادي نمشي نصب هذا الخليط ديالي في الكؤوس اللي غادي نقدموهم. كيف كتشوفوا معايا غادي نكب الخليط ديالي، كيف كتشوفوا نحاولوا نقسموهم بالتساوي. وغنخليهم يبردوا وغنمشيو نحضروا الطبقه الثانيه. بالنسبه للطبقه الثانيه غادي نحتاجوا 2 معالق كبار ديال المايزينا، غنحتاجوا 2 معالق كبار ديال السنيده، وغادي نضيفوا ليهم الحامض اللي عصرنا، وغادي نضيفوا واحد الكاس ديال غادي نخلطوا المكونات مع بعضياتهم كيف كتشوفوا تيندمجوا، وغادي نديهم فوق النار يطيب. غناخذ دابا فوق النار ونرجع معكم. كيف كتشوفوا معايا بعد ما طيبنا المكونات هذا هو الشكل ديالو هكا تيكون. غنضيف له دابا واحد المعلقه صغيره ديال الروحه الحامض، او تضيفوا هذا القياس هذا، او تضيفوا الملون الغذائي العادي كيف كتشوفوا معنا باش يعطينا اللون الاصفر. خلطوهم مع بعضياتهم وغادي تكون عندنا هذه هي الطبقه الثانيه ديال التحليه ديالنا. كيف كتشوفوا معايا غادي نضيف طبقه ثانيه ونحاول نقادها. انا غادي نحط هادشي بالتساوي وغادي نوريكم
الشكل ديالها. كتشوفوا معايا انا غنخليهم دابا حتى يبردوا ونوريكم الشكل النهائي ديالو. كيف كتشوفوا معايا هذا هو الشكل النهائي ديال التحليه ديال اليوم. كنتمنى انكم تجربوها، كتجي لذيذه بزاف والمذاق ديال الحامض تيكون طاغي كيف كتشوفوا، والمنظر حتى هو تيكون غزال. ما كتحشمكش الا حطيتيها للضيوف كديسير الا جاو عندك. انا غادي نوريكم دابا كي جات من بعد ما بردات لينا في الثلاجه. خليناها واحد الساعه المكانه. هانتوما كي كتشوفوا كيجي عاقد. كنتمنى انكم تجربوها، وكنتمنى انكم تشجعوني في القناه ديالي وما تبخلوش عليا بالتعاليق ديالكم وبلي لايك زوينه ديالكم، وكنتمنى لكم نهار جميل ان شاء الله.